السلام عليكم les jeunes. Bon, جيت اليوم ان شاء الله باش نديرو ان exercice على de représentation plan des structures spatiales باش نشوفو le passage par exemple في هاد l'exercice عندنا une représentation de Kram باغي ندير une représentation de Newman. Bien sûr, l'observateur a placé هنا sur l'axe CC قلنا pour faire une représentation de Newman خاص la molécule يكون فيها au moins un axe CC. L'axe CC تاعنا غادي نديرو عليه la représentation de Newman en projection de Newman هذا هو l'axe. Donc نجو هنايا ونشوفو. Donc la molécule اللي راهي عندي كرام نقولوا بلو موديل هذه هي. Donc ندير روتاسيون هذه هي. Si on considère que هذا هو le CH3 هذا le C وهذا le C وهذا le C2H5 نقولوا هذه هي لا شين كربون اللي راهي في البلون تاع لا فوي. هذا 1 2 3 4. Donc هذه هي 1 2 3 4 CH3 C C C2H5. هنايا en avant نقولوا هذا هو البلان تاع لا فوي. en avant هنايا عندنا le NO2 وهنايا en avant عندنا le BR. en arrière هنا عندنا le H. en arrière هنا عندنا l'hydrogène. Donc on obtient cette forme. هذه هي لا فورم تاعنا. OK. NO2 BR H H CH3 C C C2H5. Donc ندير لا روتاسيون نجي نوقف هنايا في هاد لاكس تاع لا ليزون سي سي. دونك غادي نشوف هاد لا فورم. غادي نشوف ان CH3 dirigé vers le haut. Le CH3 dirigé vers le haut. Ah, le CH3 dirigé vers le haut. Sur ma droite غادي يجيني ال NO2 sur ma droite parce que راه خارج من لافي. NO2 راه هنايا. NO2 راه هنايا. Sur ma gauche, في le premier carbone يجي l'hydrogène. Donc CH3 NO2 H. هذا le premier atome du carbone. في le deuxième atome de carbone, deuxième plan, j'ai عندي dirigé vers le bas عندي un C2H5 هنايا يجي position anti تاع CH3 في l'opposé تاع CH3 le C2H5. Sur la droite يجيني un BR le même côté تاع NO2 parce qu'on a même type de liaison en avant معناتها يخرج من la feuille le BR وهنا يجيني l'hydrogène معناتها deux hydrogènes de côté NO2 BR de l'autre côté ou CH3 ou C2H5 le flax en position anti. معناتها في le premier plan donc nous نرسم هاد la structure. Le premier plan j'ai عندي هاد la forme. هنا un CH3 sur la droite قلنا NO2 sur la gauche un hydrogène. قلنا نبلاصي un disque. هذا le disque il remplace la liaison CC le disque. ومن بعد في deuxième plan deuxième atome de carbone راه lié un C2H5 قلنا en position anti تاع CH3 راك تشوف هنايا هذا مع هذا. ومن بعدك هنا وهنا même côté même type de liaison même côté NO2 يجي معامل مع البي ار هنا والH يجي مع الH. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون دو نيومان تاع هاد لا موليكول. نعطيكم استيوس باش تعرفوا هذه سيت اون هذه سميتها اون كونفورماسيون ديكالي كي يكون لونغل شوفوا من بين لي سبستيتيون هنايا 60 دوغري حكينا عليها 60 دوغري نحكوا على اون كونفورماسيون ديكالي نقولوا كونفورماسيون ديكالي. كيف تعرف بلي عندك اون ديكالي ولا اون اكليبسي من كرام؟ دونك حنا عندنا 4 possibilités. Les 4 possibilités هادو هما إلا كانت باغ اكزومبل تبعوا معايا إلا كانت لا شين كربونيك بهاد لا فورم لا شين كربونيك بهاد لا فورم كيما هاك ما تجيش اون زيكزاك بهاد لا فورم اون اوبتيان اون اكليبسي. اون اكليبسي معناتها هذا يغطي هذا اون اوبتيان اون اكليبسي. إلا كانت لا شين كربوني بهاد لا فورم اون اكليبسي بصح بهاد لا فورم نلقاوها. إلا كانت اون زيكزاك كيما لو كا تاع هذايا اون زيكزاك نلقاو اون ديكالي معناتها بهاد لا فورم زيكزاك نلقاو ديكالي على حساب لونغل وبهاد لا فورم ولا هاد لا فورم نلقاو اكليبسي. اوكي لا ريلاسيون ما بين هذا وهذا هادي وهادي هادي وهادي هادي هي هادي صوف
هنايا نديرو اون روتاسيون تاع هاد لا موليكول في هاد لاكس وندوروها 180 دوغري اون اوبتين هادي لا ميم شوز. هادي هي دير روتاسيون في هاد لو سونس تلقى هادي اوكي. وهادي هي هادي دير روتاسيون autour هاد لاكس 180 دوغري تلقى هادي اوكي. تلقى هادي تاني هنايا autour de cet axe 180 دوغري تلقى هادي اوكي. سي لا ميم مي ليدي اللي بغيت نقول عليها كي تكون عندك اون فورم كيما هاك ما تكونش اون زيكزاك تلقى اكليبسي، كي تكون اون فورم اون زيكزاك تلقى اون ديكالي.